السلام عليكم ومرحبا بكم دائما في مدرسة الشعب اللي المبدأ ديالها هو تبسيط المعلومة باش توصل لكلشي. في هذه السلسلة ديال الفيديو اللي كنتوجه بها للناس اللي ما عمرهم ما قراو رياضيات ولا الناس اللي يلاه دخلوا للإعدادي بمعنى السابعة. في هذا الفيديو هذا غنحاولوا نعرفوا العمليات الاعتيادية في الرياضيات والتعامل ديالها مع الإشارة. بمعنى فاش غنساليو هذا الفيديو خصنا نكونوا كنعرفوا نديروا عملية الجمع بين عددين كيف ما كانت الإشارة ديالهم. يعني إلا كان عدد موجب زائد عدد موجب، ولا عدد سالب زائد عدد سالب، ولا عدد سالب زائد عدد موجب، ولا عدد موجب زائد عدد سالب، ونقدروا نديروا الطرح بيناتهم. الطرح هي ناقص، هي المقسوم لبعضياتهم. يعني عدد سالب ناقص عدد سالب، ولا عدد سالب ناقص عدد موجب، وهكذا هكذا. معنى في هذا الاتجاه غنشوفوا عاوتاني الضرب ما بين عددين اللي يقدر يكونوا بجوجهم موجبين، ولا يقدروا بجوجهم سالبين، ولا عندهم إشارة مختلفة، أي واحد موجب وواحد سالب. غنشوفوا كذلك القسمة ما بين عددين اللي يقدر تكون عندهم الإشارات بجوج بحال بحال، تقدر تكون عندهم إشارات مختلفة، يعني بجوجهم موجبين ولا بجوجهم سالبين، وتقدر تكون واحد موجب وواحد سالب. كيفاش غتكون الخارج؟ المهم نبداو بالجمع. يعني عندنا كتبنا لنا زائد ولا ناقص حيت عندنا جوج ديال التفرعات. هنا غنبداو بالجمع. اوكي، عندنا زائد ب. كيفاش كنتعاملوا معها؟ اولا و بي هما عباره عن واحد الرموز كنرمزوا بهم الاعداد. يعني ممكن تكون اي عدد موجب مثلا، بي كذلك. يعني كنا نقدروا نسميوها سي ولا دي ولا او ولا اف، كنا نسميوها طنجره، نسميوها كرسي، شي حاجه رمز، هو غير واحد رمز كنرمزو به لواحد العدد. اوكي، عندنا زائد ب كتساوي زائد ب، يعني ما كيتغير والو. عندنا عدد موجب مثلا 3، غنزيدو عليه 3، الخارج ديالو هو 3 زائد 3، غتخرج لينا 6، غنشدو 3 وغنزيدو عليها 3. دابا كانت عندنا زائد ناقص ب، بمعنى عندنا واحد العدد موجب اللي هو اللي يقدر يكون 3 6 7 8 9، المهم موجب، غنزيدو عليه واحد العدد سالب، غنزيدو عليه ناقص 3. كيفاش غتخرج لينا النتيجه؟ غنحطو بما ان عدد موجب، وغنقصو منها ب. علاش؟ حيت هنا عندنا زائد، وزائد فاش كتسبق شي قوس، هذاك الشيء اللي داخل القوس كله كيحتفظ بالاشاره ديالو. هذا غندويو عليه في الجزء الثاني. المهم زائد غادي يحتفظ بالاشاره ديالها، غنحيدو القوس غيمشي، ها هو مشى، وغتبقى هاد ناقص ناقص ب. بمعنى عندنا مثلا 3 زائد ناقص 3، غنحيدو القوس غتبقى لينا 3 ناقص 3 هي صفر. هادشي كله غنحاولو نديروه في امثله باش تفهموا، كل وحده غنعطيو عليها مثال. غنجيو لعمليه الطرح. عمليه الطرح او اللي كنسميوها حنا ناقص الدارجه، عندنا كتكون مثلا ناقص ب. اوكي، كيفاش غيخرج لينا الخارج؟ فاش كنا صغار كنقول لنا ناقص ب كيعطونا 3 ناقص 2، كنقول لهم هي 3 ناقص 2 اوكي هي 1، هي ناقص ب. ولكن شنو هو اللي عطاونا اللي هي مثلا 2 وقالنا نقصوا منها 3؟ كيفاش غنتعاملوا معها؟ فاش كنا صغار ما كناش كنعرفوا، ولكن القاعده اش كتقول لنا؟ كتقول لنا فاش تيكون الطرح ناقص، الخارج اش كيكون عنده؟ كيكون عنده الاشاره ديال العدد اللي القيمه المطلقه ديالو كبيره. بمعنى اما ولا كانت عندي، المهم هادشي غنجي ليه في الاخر، الا كانت عندي عدد مثلا ناقص 3 جوج مثلا ناقص 3، شنو هو العدد الكبير؟ هو 3، حيت هي القيمه المطلقه ديالو هي 3. اوكي، غادي نحط الاشاره ديالو هي ناقص. عا باش غندير الفرق بيناتهم؟ 3 ناقص 2 هي 1 ناقص 1. المهم هادي باش نعقلوا عليها في عمليه ناقص. عندنا زائد ناقص ب، شنو غتخرج لينا؟ ناقص فاش كيسبق القوس، على عكس الزائد اللي كيحتفظ بالاشاره ديالو. ناقص اش كيدير ليه؟ كيقول لها شوف السي،
كاع داكشي اللي داخل القوس قلب ليا الاشاره. هنا كتكون زائد كتولي لنا ناقص. كنرجعوا لهاد الناقص هادي كتولي عندنا ا ناقص بي. كيولي عندنا اشكال اخر هنا. الاشكال ديال كنشوفو عاوتاني شكون اللي كبير، شكون اللي القيمه المطلقه كبيره، شكون اللي غيغلب الاخر. عندك ناقص 10 مثلا، عندك هنايا 10 ناقص 18، القيمه المطلقه ديال 18 اكبر من 10. ناقص الخارج كياخذ القيمه الاشاره ديال العدد اللي عنده القيمه المطلقه ديالو كبيره اللي هي ناقص، وغدير الفرق بيناتهم 18 ناقص 10 هي ناقص 8 غتخرج ليك. هادشي غنشوفوه في مثال. غنجيو مثلا دابا للضرب. الضرب فاش كنضربو عدد في عدد عندنا عاوتاني حتى هو فيه 4 الحالات. يا اما يكونوا هادوك الاعداد بجوجهم موجبين وبالتالي غتخرج لينا النتيجه موجبه، مثلا عندنا زائد ا مضروبه في زائد بي، الخارج يخرج لنا هو زائد القوس ا مضروبه في بي، زائد ا مضروبه في ناقص بي، ناقص حيت عندنا الاشارات مختلفه يخرج لنا الخارج سالب ا في بي، ناقص ا في زائد بي غيخرج لينا ناقص حتى هو حيت عنده اشارات مختلفه ناقص ا في بي، ناقص ا مضروبه في ناقص بي، الخارج اللي يخرج لينا موجب لانهم عندهم نفس الاشاره. هذه خاصيه ديال الضرب، فيما يكون عندهم جوج الاشارات بحال بحال فالخارج يخرج لينا موجب، ولا كانوا مختلفين فغيخرج لينا سالب، يعني زائد ا في بي هذا هو الخارج. هنا فاش كنا صغار في السابعه كانت شرحت لينا واحد الاستاذه بقاعده سماتها الصديق والعدو. يعني الصديق رمزات به هي الاستاذه ما عقلتش على سميتها ولكن كنشكرها من هذا المنبر، رمزات الزائد بالصديق والناقص بالعدو. اجي نجرب. صديق صديقي صديقي، كنتخيل انا صاحب صاحبي غيكون صاحبي، صاحب صاحبي صاحبي، يعني انا عندي صاحبي وهذاك صاحبه يعني صاحبي. صاحب العدو ديالي غيكون العدو ديالي، يعني العدو ديالي واحد من صاحبي معناتها هو عدويا. العدو ديال صاحبي، انا عندي صاحبي وواحد عدو يعني يكون عدويا حتى انا، هاي هنا. وعدو عدوي، دابا العدو ديالي العدو ديالو غيكون مصاحب معاه. هذه بالنسبه قلنا للضرب. بالنسبه للقسمه فتقريبا عندهم نفس البرانسيب ديال الضرب. عندنا ا زائد ا على زائد بي كتساوي الخارج غيكون لينا موجب حيت عندهم نفس الاشاره غيكون موجب. ا على بي كنشدو ا وكنقسمو على بي وكنحطو قدامهم زائد. الا كان عندهم اشاره مختلفه سمحوا لي هنايا زائد ا على ناقص بي فالخارج غيكون لينا ناقص ا على بي. بشويه في الاخر غادي نخرجوا هادشي بامثله بسيطه. غيخرج لينا هنا ناقص حيت عندهم اشارات مختلفه، ناقص ا على زائد بي حتى هي تخرج لينا الاشاره ديالها سالبه في القسمه. ولكن الا كانت عندنا ناقص على ناقص، ناقص ا على ناقص بي فانها كتساوي لنا زائد ا على بي. من بعد ممكن غادي نبداو نشرح هذه، غادي يمكن لينا نختازلوا هادشي غنجيو ليه من بعد وغيبان لينا هادشي ساهل، ولكن في الاول نبداو بالبساطه نعرفوا القاعده. دابا غنمشيو للامثله وغنمشيو لها واحد بواحد. اوكي غنمشيو مثلا للمثال ديال ا زائد بي. غناخذ واحد جوج الاعداد، كنا نشوفوا المثال دابا ديال ا زائد بي. اوكي غناخذ مثلا 3 زائد 9 كنا كتساوي عاديه، كتساوي ا زائد بي كتساوي لينا 12 عاديه. هذه عاديه لا غبار عليها سهله بزاف كاع. دابا غنمشيو لهادي ا زائد مثلا 3 زائد ناقص 5. قلنا زائد اش كدير؟ كتخلي لينا اللي داخل القوس كله بحال بحال، يعني 3 ناقص 5. اها
هنا عندنا واحد 60، عندنا واحد الاعداد قلنا بجوجهم بحال جينا دابا لهنا، بحال جينا لهنا، هادو بجوجهم راه متشابكين بعضياتهم، ولات عندنا 3 ناقص 5. حنا اش قلنا فاش كيكون عندنا واحد العدد كنطرحو منه واحد العدد، اش كيكون عندنا الخارج كتكون عنده الاشاره ديالو كتكون ديال العدد اللي القيمه المطلقه ديالو كبيره. القيمه شكون هو العدد الكبير؟ غنتخيلوا حنا القيمه المطلقه هو العدد الكبير بلا اشاره، تخيلوا بلا اشاره هو 5. شنو هو الاشاره ديالو؟ هي ناقص. اوكي غنحطو ناقص. من بعد اش غنديرو الفرق بيناتهم. 5 ناقص 3 هي 2، غنحطو 2. اوكي هادي بسيطه. غنديرو واحد المثال اخر. 6 ناقص 4. دابا حنا اش غنديرو هنا؟ هادي راه ساهله تخرج لينا 2 بالرياضيات العاديه اللي كنعرفو ديما، ولكن نحاول نخرجوها بهذا المنطق. غنقلبو على العدد الكبير. العدد الكبير شنو هو هنا؟ هو 6. الاشاره ديالو شنو هي؟ زائد. غنديرو ليه زائد. اوكي دابا غنديرو الفرق بيناتهم. 6 و 4. 6 ناقص 4 هي 2، هي زائد 2. صافي مبقاوش نلعبو معاه. دابا عندنا عدد سالب نزيدو عليه عدد سالب. عندنا مثلا ناقص 2 ناقص مثلا نسمحوا لي نضيفها هنا، ناقص ناقص بي كتساوي ناقص زائد بي. يعني مثلا نديرو ناقص 3 ناقص 5. فاش كيكون عندهم نفس الاشاره كنحطو الاشاره عاديه ناقص ونزيدو مع بعضياتهم، هي ناقص 8. غنديرو ناقص 10 ناقص 20، عندهم 2 ناقص نحطو ناقص ونزيدوه ناقص 30. المهم الا كان مثلا عندكم اسئله راه غيكون الجزء الثاني وغنعاودو نخدمو هادشي. دابا غنخدمو شويه الضرب. اوكي غنخدمو هاد المثال هذا ديال بجوجهم بوزيتيف، بجوجهم عندهم نفس الاشاره اشاره موجبه. زائد 3 مضروبه بزائد 5. تخيلوا معايا هادي دايره بحال هكا باش نكونو كنديرو مزيان. يعني شنو عندنا قلنا الاشاره زائد حيت بجوجهم بحال و3 في 5 هي 15. دابا غنديرو زائد 3 مضروبه في ناقص 5. قلنا فاش كيكون عندنا الاشاره مختلفه في الضرب فان الخارج غيكون دائما سالب. ناقص 3 في 5 دابا غنضربوها هنا 3 في 5 ناقص 15 غتخرج لينا. دابا غنجيو اوكي راه كيف ما درنا ليها راه ناقص 5 في 3 كتساوي 15 ناقص 15 عفوا هي ناقص 15 و 5 في ناقص 3 كذلك كتساوي ناقص 15. يعني الا كانت الاشاره ايكال واش ولا بي اللي سالب ما ياثرش على الخارج. دابا غنمشيو لناقص غنضربوها في ناقص بي. الخارج قلنا غيكون موجب مضروب في بي باش نتفقوا. غنجيو دابا غنعطيو مثال ديال ناقص 3 ناقص 5 بجوجهم سالبين النتيجه موجبه. 3 في 5 15. ساهل. غنجيو دابا للقسمه. القسمه غنخدموها بطريقه ساهله. القسمه هي انا كنشد شي لعيبه كنشد 3 مثلا كنقسمها على 2. عندي 3 تفاحات كنقسمهم على 2 الناس باش نحاول نتخيلوا القسمه.
هنا بلا ما نكون لك كاتب لك انا زائد، راه باينه كاينه واحد زائد واحد هنا. المهم هذه زائد كاينه هنايا، بلا ما نقول زائد واحد، وكاينه حتى هنا زائد بلا ما نكون كاتبها كاينه. الا ما كنتش كاتب لك ناقص راه كاينه زائد. زائد 3 الخارج باين زائد 3 على 2 هي زائد 1.5. اش غنديرو دابا؟ نخليو نفس العدد، نبدلو الاشارات. غنديرو دابا ناقص 3 على زائد 2 عندهم اشارات مختلفه. الخارج غيكون سالب ناقص 3 على 2 او ناقص 3 على زائد 2. الخارج غيكون ناقص 1.5. طرا لينا دابا لتحت اللي غيكون سالب والفوق موجب. ما غيبدل والو، غتبقى نفس الخارج، حيت قلنا لا كان عندهم الاشاره مختلفه فغيبقاو هما. غادي متفقين على هذا الكلام. دابا غنعطيوهم بجوجهم واحد التقريبه، غنعطيوهم بجوجهم سالبين. حنا قلنا لا كان عندهم نفس الاشاره فالخارج غيكون موجب زائد 3 على 2 وبالتالي زائد 1.5. المهم هذا هو الدرس ديال اليوم. كنتمنى انه يكون غيفيد الدراري، هو ديال السابعه، الدراري ديال السابعه بالضبط، الناس اللي ما عمرهم ما قراو الرياضيات. من طبيعه الحال هذا الشيء ما غيكفيش. في الجزء الثاني غنحاولوا نشرحوا بعجاله، غنحاولوا نشرحوا التعامل مع الاشارات قبل القوس اللي كتخلق للناس بزاف ديال السابعه والثامنه المشاكل. ومن بعد غادي نديروا تمارين في هذا الشيء بطريقه غادي نسهبوا فيها، يعني غيكون هاد الفيديو يقدروا يكونوا كيتبعوا 3 الفيديوهات كيدويو على نفس التيم والقوالب ديالها. كنتمنى لكم تكونوا استفدتوا، وشكرا ومرحبا بكم دائما في مدرسة الشعب، مدرسة كل شيء. سلام عليكم.